الزول إيثاليوث الزول إياليوان تاكيني تدويلت نا تسجيلت يوم نسمى تدرتنا ذاك روجنا هسا انسقسي اسلواي نتخيوانت اتمعوش ديوسان ذي بقايث يذنا ضيغان أديلي يمثنا غمداكلنا أكلي أمروش منيغد أثمعوش أطاس يزران أطاس يصنفار يخدمن أطاس لي بروجي يخدمن كيرزن نزه أطاس ثمغرا نسقى ثمغرا نتازر إنيغمان أطاس نوسن أطاس ذاغن زمرا غادي غنتيهيت الدواء كان كاين سمكتير ذا مشطوح حفيوث تدارت يتهود فرنسا يتسكرار في فرنسا كنت زران تدرينا طاس ني مغروس ني تفكان لي مارتير طاس يموتان تدارت كاين سيرار فنت تدارت يعني تشبح نزها طاس تدارت ندا يسولي يمثلنا عبد الرحمن بوقرموح فلاس يسورف أسارو غمزوارو استقبايليث يمساولان ثوريث يتواتسون يوران دا المولودات معمر أطاس يقدشن دينا أطاس يسولين تولافين سينا ستدا ثاقي أثخيار لما دغا مام ثوذري نيز ديزي يليون داش ديوير داش ديوير ويبويد ذا قرمود وتزار يليون داش ديفكا لكن هذه يدو لكن السولين ولا مسارو ياكيني يجرز النزه طاس دونك تلميذ دونك وكذا سميتي كان تجميل في يدا عبد الرحمن بوقرموح يدا المولود أثمامار ذي غنتيكي التجميل يتدر ثلاث خيار لك تسوذري ناكوس ديزي نتفكا نفوس يعني راكم تزران أسارو ثوريث يتواتسون ثوذري ناك القبايل سكيت تديس لما ضغاج ما عند ثذريم ساكنة يدو من ستودري النظام كلية ما ستيزي وزو ستوفيرت سلسل جايث بونتد يعني هكا دي زوبجي أكنا يدو أكنا ديالي وساري تاكيا غير سنة تاشيوين كان أدنا عدي ثورا غاس دولت موساكيني تدولت أدنا وين في تغيوانت أتمعوش تساولت عند هاد المسألة عندي تمكن لنا كتسيديران دي سواح تاكي قصيحن تسواح تاكي قرحن تسواح بونفافاز كوفيد 19 الزول في الاول الزول إيماس مقران لبدوسي دونك السيدة سلواي نتخيوان تنعوش الزول في الاك أماس لبدوسي الزول المهدية الزول أكلين ذا بدا كلنا سنيدنا نزمر درني ذاك اللي غادي يسمى لنا الساكينية تنميرتيك ياكلين الزول في اللايف الزول المهدية تنميرتو لهداك الشيء في العرب الزول مقرن تنمير مقرن لعبدوسي الناس اللي وين صغيوان سنيتي معوش depuis novembre 2017 c'est mon premier mandat en tant que président d'APC. Le mandat passé depuis 2012 il est vice-président qui serait سنيتي معوش toujours sur parti le RCD. Le reste, c'est mon deuxième mandat, mais c'est mon premier mandat en tant que président d'APC. Je suis diplômé en sciences administratives et juridiques. J'ai 42 ans. C'est ma deuxième année en tant que président d'APC. ثنين وربعين سنة ماشي عطاس يسلوين ثوانين يقول لنا كذا دي مزيانة مشينية بالك ديال الجزائر 42 سنه تبين رجال مي ايور قليك في طلايت فرنسا ماكرون ذلك ساعه 42 سنه يدير 42 سنه وخلا نصف بنيتنا داير مي هكا في تمورت الجزائر حد واحد في ذاك كلمه تنقرانت يعني تخدم موضوع القضيش جديا دائما كيتسبدل وديك يسنان هكا ماس مقران لابدوسي
بس زمر ذا عتيتا تفكر تاولافت تمشطوحت افغيوانت افمعوش زمر ذا ديني غندي تزكا انت في غيوانين ايش دي دوران اشحال تسعة من كيلومتر اثقايث بالذات. بون ثا غيوان سنيتيماش تزكا ديال الولايه البقايث قلاست نسعى ان تيريتوار دو 98 كيلومتر كاري. C'est parmi les plus grandes communes de Gaïez. C'est une commune d'Aïra, parce que la Daïra, c'est la Daïra Nithima Shekel, la commune Nithima, la seule commune de la Daïra Aïnia. C'est la frontière avec la wilaya de Sitif, avec la commune Nithouartiran, de la commune Nishvana, de la commune Nithmouhlia, de la wilaya de Sitif. C'est des frontières avec la commune d'Amalou, Bouhamza, Msisna, Soudouk. دي جليل دي سي لي كومون يغدي دوارم نسا لا كومون نسا بلوس دو قريب 1300 متر d'altitude نسا بلوس دو 30 فيلاج. C'est une commune qui défend le découpage en 84 avant l'intérêt la commune Ishvana. Depuis 84 ça réunit Snithimauch. Bon, la distance à peu près le chef-lieu de la wilaya, c'est plus de 80 km. Il va le chef-lieu de la wilaya, la vocation de la commune, puisque c'est une commune rurale, la vocation c'est surtout agricole. Nous avons surtout sur la figue sèche, c'est d'ailleurs depuis 2017, c'est labellisé. يرثوغ التزارث نيتي معوش لويد لابيلينس لا فيكسيش دو بني معوش. نساعد دي زوندروا بور التوريزم دو مونتاني نساعد الزمور بعد تغيوانينا كوي مسودرينا كوي لا كابيليا نساعد الزمور بيان سور. ليلفاج ماذ المال ماذ لي بولايير سي لا فوكاسيون لا كومون. Donc, c'est une commune d'année historique. C'est une commune historique parce que la commune a parmi les c'est la commune qui a le plus secoué les martyrs et qui a 1014 martyrs sur une population qui ne dépasse pas 3500 habitants. C'est 1014 martyrs. فلسطينيات تنمير تتولف يعني تقرز سوازالينس جوستومون تمسلايا دافونا تافتازار تافينير مان لا فيك سيش دواكي دا سنتل يعني تفضل ديك الشيني فلاس يلها دايني قرزن اماكن السليغ نسلا مام دم داكلنا اكيلي يدي مسلاينا كشويه خاطر مام نتسيس يعني السنتاغي وانت كينون مام نتا كل الجهنيه كل انك سام مكاكيني يون ان بروغرام عندها سكين دونك كان كيسقر ناس PNUD programme des Nations Unies pour le développement. Donc, quoi, il est initié justement donc, par l'Union européenne. D'accord. Vous avez acheté des مسلينا طاس في الناس لازم راك تفكر كثير اماكن تاعيوان تتمعوش كسنتي ديال قوانين اكن تسكيم لي بروغرام كاينين. Le programme est un programme CAPDEL. C'est un programme initié par le PNUD avec l'Union européenne, le ministère de l'Intérieur, le ministère des Affaires étrangères. C'est un programme qui gagne le développement des communes, et le développement plus la démocratie participative. Alors, ils ont choisi 10 communes au niveau national. Ils ont choisi 10 communes au niveau national. La commune a la spécificité. اختارنا la communauté parce que c'est une commune à vocation agricole, plus le tourisme de montagne, plus la labellisation, la fixe, elle a joué un rôle.
Alors, ils ont choisi les décommunés. Les décommunés, elles ont été choisis par le PNUD. Le financement, le programme, il a plus de 11 millions de dollars. C'est un financement entre l'Union européenne, le PNUD, le ministère de l'Intérieur. Le programme a démarré en 2017. Bon, après la cérémonie d'ouverture qui m'a donné j'étais vice-président, mois de mars 2017. Bon, démarrer le programme, ils ont choisi les communes. D'ailleurs, le mois de septembre à peu près, on a fait une cérémonie pour le lancement de programme. Tout va bien, démarrer. Les élections, les initiateurs du programme n'ont pas donné signe de vie. Alors, puisque les élections locales, on le programme, sinon, il y a des interprétations. Les élections, un mois après, c'est la même chose. Si les fêtes de la fin de l'année, en janvier, décembre, ça veut dire le personnel est fort. Normal, on s'en doute pas. Nous, le blocage. Après la fin de la fête, ils ont redémarré le programme. Le programme initialement, c'était prévu de Tigzirt, Itimaouch, Jmila, Derohaknia. Alors, ils ont directement démarré Jmila. Itimaouch, Tigzirt et Sotinsens. Un courrier. Nous dit qu'on a juste un retard. Alors, on a démarré la troisième commune. La deuxième commune, on a démarré la troisième. Dina, je marche, que je suis là. Il fait un courrier, rien du tout. À la fin du compte, il s'est avéré qu'ils nous ont mis à l'écart. Nous connaissons Tigzirt. Les 8 autres communes, le programme, d'ailleurs, mais 2 mois, on a clôturé. La commune Nitimaj, la commune Tigzirt, et comme par hasard, les deux communes, c'est des communes kabyles. Les autres communes, c'est le programme normal. On a sollicité l'autorité le président d'API, le directeur du programme, le ministère de l'Intérieur, et ils ne donnent même pas de réponse. Tu n'as même pas la réponse. Bon, ça fait une année et bloqué, on est mis à l'écart. La seule chose à la famille, c'est des communes kabyles, ils les ont mis à l'écart. Parce que même l'engouement, le rachia, est-ce démarrer le programme, la cérémonie, le lancement du programme, et il a réussi à c'est la communauté, la communauté Tigzirt. Mais la population a joué ce programme, il a un engouement. La fin du compte, ils nous ont mis à l'écart, aucune explication. Ils ne répondent même pas au courrier. Bon, les autorités glandaïennes, le directeur du programme lui-même. Dernièrement, ça fait une année. L'ambassadeur de l'Union européenne, d'ailleurs. Ça ne dépend pas de nous. La programmation, c'est le ministère de l'Intérieur. D'ailleurs, ce programme, à chaque fois qu'on a un programme, il y a les deux communes qui on a ici à plusieurs reprises. On est en train de constituer un dossier pour les poursuivre en justice. C'est la seule solution. On va les lister en justice, à l'Union européenne, à le programme. Mais ça m'étonnerait qu'il y ait débloqué parce qu'il n'y a même pas 3 à 4 mois de clôturer le programme. Le programme, le cap d'elle. ما حسبت السواق قصيح انا صنفار ما كيني غيشبحن في جزيرة تملحان طاس هذا ويسينا طاس اولين اللي يمدن لنا اتماعوش ديال تيتمسن في القديش نون تازار ذوين نيرنا الكل كما مثلا اكلين
وصغير ما زعما داك تفكر هكا كيني يونو مسلاي افتا الزرفه كيني نتناعوش مات جوستومون درنا غير فواريث هو مقرن المهدي يتغير الحال مرات السنه مرات السنه باغ اكزومبل لا كومون ني نتوماوش اطاس امداريس تعيشين فلاح دونك يون البروغرام اما كاين سوري كويد اطاس وسيرم اطاس يعني يجي اطاس وسيرم الاولى والعباد مالوروزمون ما توالي الحكومه مسباطرين على خاطر اما زاج تاكيدين الحكومه مسباطرين بور نو با دير كاريمون ذا راسيست ماريكس سنه غيوانين ذات غيوانين تبورث القبايل ما كان يقول ليكزومبل ذا مشطوح يعني في التاريخ ما نهضر في لافيك ساش بني ماوش اذا كنعلم باللي en 1986 c'est dans une foire à Cherbourg. C'était la première fois à participer à la foire guinéenne internationale. Et ben, c'est comme le premier prix. C'est le premier prix. Winathan Tamzali, pour ceux qui le connaissent, Mousna Oumriah, c'est un exportateur de la figue sèche. Il exportait cette même figue, la figue à Guinée-Bnimoche, depuis 1960. Et à partir du 24 juillet 2016, elle a été labellisée en même temps que la Dglan Tolga. Donc, c'est un label international. La figue Nathioumaouch. يتغير الحال يعني نهار يتغير الحال كاين بيرسونيلمون ما توالي في لي كومون هكا كاينين سورتو لي كومون ا فوكاسيون اغريكول مثلا مقراني لا في ان تري غران ترافاي دويضنين بور جوستومون اريفي اراشي سيت ايد توالي الحكومه مسباطرين لا غيتسرق الطرف كان هكا المهدي تمام ثلمير ياك لي تسولف في كارزه انا قوال الناس مقران لبدوسياس الواين فيوان تناعوش مقران دونك هاد نوغال ثورا غير تسوا ثاكيني وقبل هاد نوغال تسوا ثاكين نبغى نزار وكي كان السنه تزرن ما تسام يسكنافن دي زوبيتو ديالنا ان اوبيتال دي ديسبونسير ما رايلي يونيهلك ما تسامى كاينين quand même un dispensaire, un petit hôpital, il y en a même des urgences. Il faut évacuer quelque chose de sérieux. À 10 km, 20 km, 80 km. هذيك تغيوان ساعة البوليكلينيك اللي تسنقل شاف لي لا كومونيه كان البوليكلينيك ساعة 2 salles de soins 2 autres villages موند دي جيسن هذا شو كان لا بوليكلينيك كي يبغوا يديروا في الحقيقه مازال لوبيتال مي فوا ناس الحوايج الزميره لا بوليكلينيك لوبيتال يقربنا كيغورنا لوبيتال وقفو بليس دو 25 كيلومتر ساعه نوتر لوبيتال دايق سيدي عجدان سي بريسك لا ميم ديستونس ساعه لوبيتال دايق يثورثيران لوبيتال عراسين سقارن اللي جوست ا كوتي دانيا سينو سي على ليماج تمور ذاك تاع اليوم لا سونتي لي ديليسي لي زوبيتو ولاش البيرسونيل ولاش الدواء ولاش لور تلحق ثورة ليبيديمي هي عقلا نسقاف عليه سافيك لي موين دو بور بريميرمون غاساكني ولا تسمع هذا كينيا اسقسينو هي جوستومون في هذا كينيا الكورونا فيروس بعض المرات تفكر تولفت مالان ويز إثيوضنن مالان وذي جالك سوليك دي كا بوزيتيف مالان يعني ذي انتيكيت وذي يثيالك الفرند مالان ذي انتيكيت يعني ونسارة مالا وثل من نارا مالو ذي بضن العفو بالمثل ذاك تغيوان سنو بور لانستون الميزا السيد باش يديكلاري ان كا ثلاثة ديس يديكلاري ان كا بوزيتيف افيري c'est une dame qui a 74 ans. Elle m'a déclaré le premier cas d'ailleurs. Sinon, l'un des cas suspectés avant mais négatif. Essayé malheureusement, c'est le premier cas. D'ailleurs, on s'est déplacé vers son sohaïen.
Sinon, la mortalité ولاش يعني كاع نثاغي وانت يعني سي لو سول كاي كلان ولاش ويديك موثن ولاش ويديك شمن فوند مي او نيفو لا ولايه لان كوميم لنا بور لانستون ابارامون قيل لنا 4 كاد دو ديسين هذا الشيء كلان سينو لي زوتر لا بلوبار فوند حلال مي لو بروبليم كي سبوز ماشي ثورا باسكو ثورا قال ديبي ثورا لي زوبيتو نو كوميم زمرنا ذاوين زمرنا ريسوفين لي باسيون يقلان ثورا mais une fois l'épidémie a se propagé, ça veut dire les hôpitaux ne supportent pas. مشاعل بالكات قلا ولاين في جيث زمرا دينا on dépasse pas 60 lits qui sont vraiment équipés pour la maladie haïtienne. Mais actuellement des chiglan les comités de village la désinfection وكيدا سنت الوياض غير زقلينا شويه كيجينيا زينا دي ثروات تماعوش زمرا دنيا يعني غير مزورع يغلقن طاس مسوف تفكير دار على الزاف دي تزوارات طلقطس لي مارشي يعني يمقران تغلقن لي زيكول با مال دو شوز يعني طاس كوماسير سيزيك كوماسير طاس عندي تملين الغاشي Les joueurs qui ont déclaré le premier cas qui ont déclaré les étrangers ces joueurs ont démarré la sensibilisation. On a essayé de sensibiliser les gens avec les services d'hygiène, la commune, sensibiliser les gens avec l'affichage des sorties. Après, la maladie de l'ampleur, surtout des blidas. Des cas défendent Blida Alger, en plus il faut le premier cas défend Gifgaïs. Des mesures qui sont à notre portée à la chef des prérogatives. Première des choses, nous avons le marché. Nous avons les rassemblements, les réunions, nous avons les restaurants. نحبس même les commerces ناطنين كويا جوست نجد لي فارماسيون l'alimentation générale les boucheries les bureaux tabac sinon les autres endroits كوي نحبسين نغرد pour une réunion de concertation avec les comités de village et les associations c'est 33 représentants entre comités de village et associations les quartiers ندم des mesures pour sensibiliser les gens, essayer de confiner les gens en termes de كل quartier كل ثلاث خمس دار représentants هذه سقام نسل شغال نسن depuis le début كان ça a réussi vraiment لا قريب زعما عندنا قريبه 80% le taux de confinement كاين فغير زرعان كاينين خاطر يعني تمسرت يعني بغات نسقرت شويه ما ودير دي سن بغات زران صورة دينا دي تودرين نتريوان تثمعوش أمك دي تودرين لاني سقوما دونك سقامون تدارتا سقامون تدارتا نغ يبصبض تسويع تندا تودرين وساعتاري لي كوميتي دو فيلاج تورا تسيدو كلي وين غامك يعني لازم تفكر كيجي كثير تولفت أمك لات تودرين ما مازال سقوماني غنزيكني les comités de village n'ont fait tout ce n'ar كلنا يعني نبغى هذا نسوا كيف كاين le problème qui se pose كون يثور هذا ورنا قلا كابيليك تدرينو الا يونو بروبليم سي شغل تدرينو ديباسين الستاد انت دارت جانت العوايد انت دارت ولحق انت غير الستاد ني لا فيل يعني اذا راه نتحكم الدوله صافي دير نجا العوايد نو مي وين الحق راه غني اذا راني لينكلي باغ اكزومبل في لا فيل تسنفت لا بوليس تسنفت لي زوتوريتي ماكسدانس لي زوتوريتي زيك ثلاث سداير تدارت كل تدارت ساعه تجمعتيس كل تدارت ساعه العقاليس ثورا انشتني نتسوث نتجاث باش هو نكشم غادني نكون يوم لا فيل غادني نكون مجاكدين تحكم الاوتوريتي ونلحق راه صافي دير قلاق تلماس سي فري كثيرا تدرين elles sont dépassées دا شو نكون اذا يناق نساء قريب
plus de 30 villages ينسعى. La plupart des villages sont des associations sociales, des associations culturelles. تودرين ناطني فوق اللي راهم اورغانيزي ساعات دي كوميتي دو كارتيي دي كوميتي دو فيلاج زمرت دير العقل نتودرين مي دوت ليبيديمي هي سي تو لي فيلاج يعني كي سو سون اورغانيزي اش شاينا اون اسوسياسيون او شاينا اون كوميتي دو فيلاج ايزون ديزيني جون يكتزلن في الشغل نسن يتبعنا الشغل نسدارت الحاجه يعني تصفرح ذاني باسكو مالادي ما كان مازال هذه نسى الحوايج ناطنين قرنا ستقدر بيتا وغيثي يقلر صراحه فوالا لا بارتير راكيني ندخلوا كوين ساير هذه فوالا فوالا دونك محسوب تسواث يعني قريحان توزرينا الكلي ساكن تايت عطاس مي نسحس فاطاس يعني نسل مع نروح على المورث نتسف يعني توزرين النار يسقو ماني اماكن الدنيا تزوار في تونسن هكا الدنيا يعني تكتشيني عرفني جارثات دارت تمدين اماكن متوعلق اكلي ما سيرتا وساكي كتير يعني تكتشيني اللي تودرين هكا دارت الوان مش سودسنا كمان نسن اكيد هنا كاين مقارنه قرا كثر ماس ولكن depuis quelques temps surtout depuis la passion الهلكيه الغاشم كوماسين يتواردوا الى ثاني لا سوليداريزيك حسن الغاشي بلي لا قاس دوكرنا كنا قابلن الشغل كاين ميك تخبيما وي اساس دا نوصلت سقسيني مقرانيك ساعه ثاغيوانت لي متروف ديال الولايه النظاميه دوطاس زرق يعني غنمشي يخدم سورتو السوق ساعه السوق كوم ميم امبورطون تاسن ديك ستيف تاسن ديك وينات اتفضل يعني او يرنا شويه ديالنا غورس بارابور الكرا اللي كومين مع الدمغ هكا مسدوق دا كرا مثلا تلبست يعني الجايز يكون سي فري البروبليم نسعى فريمون لي سيتويان باسكو لي سيتويان زران زعما سون ريسيبتيف فاهمين كل نشتي دوبوي الديبي كان نسعى بلوس دو 80% زعما راكدين الطو دو كونفينمون لي فيلاج سورتو لي فيلاج نكوني مرضيه الكونفينمون ماشي من لا فيل ماشي في كاي تسقمت لوجمون الباتيمون يكون يلعب هذاك ساعه انت بحيرين ساعه الخلا الخلا ساعه فريقان الوغ كوني يسعنا الكونفينمون مي دا شو البروبليم اللي ساعه كوني لا كومون نسعى بريميرمون ترافيرسيا د لا روت ناسيونال تساوي السطيف دوزيامون ترافيرسيا دون شومان دو ولايه تساوي مالو بوحمزه يسيماوش يشوفوا فرعون بربشه الوغ سي ان بروبليم وزميرا نكوني غنغلق لا كومون مي سينون لي فيلاج لا بلوبار دي فيلاج كلهم هذاك كونفيني خدمن دي باراج خدمن دي باريير il contrôle les gens il désinfecte خدمنا كلهم ينيك لاقل وكونشتي لو سول بروبليم يسعنا لا روت ناسيونال دو شومان دو ولايه ودي ترافيرسي بلوس ديرنييرمون زوره صافي واحد زعما راك دينا قريب 5 ans 6 ans هكذا لا كوميونيتي ماهوش تاغيوانسنا تغال شغل سي ان سونتر مي بنا لاس دي كومونيز دي دورنا كايا لو فات نسعى لا بولي كلينيك لو فات نسعى اين دين لي كوميرسون الكروضيه سورتو لاليمونطاسيون وين تغال شغل سي ان سونتر اي لا كومين نومالو لا كومين مسيسنا لا كومين نيت موحليه الجليل بوحمزه يشفانا ويا كاين غالا سند السونتر دايا الور القتيان سنه كي دايا غورنا كتي سي بور سا نو فاد لا ديفيكولتي زميره راه نكون غنحبس لو كان لي فيلاج لا كان يقول زعما نحبس لي كوميرسون غاس نساوي ديريكتومون لي فيلاج مي تالمون ساعه لا كليونتيل لاطنين لا ذاك لا تيتسم بليش يكون ثاكني ودنيا تزواره لا كومينوستي كومين رورال كومين افوكاسيون اغريكول لا بلوبار يمزداغنا نكوني فغنا كيا يا انت في الجير يا انت في كفكايت يا انت في الصدوق لحقت ليبيديمي هي تالمون وكادن يديك زلانك الجي يديك زلانك البلاد نجمع عندك ورديه دور اسم راك دينا لا لا لا
لا بوبولاسيون لا كومون تدوبليا ومن بعد لان دي جون اللي تساوين دي سينيز مرك دياوي لا مالادي يعني باش تشوفوا تيون كي نبغوا لي لا بليبار حنا ساعه خامن غورنا ساعه لي فامي غورنا يو عرستين تيون انت راه دارتيك اوني سيد لي سونسيبيليزي مي لي شاديون كي الجينا شاد البليده اسني راح اسقمتك خام قيمو مو 14 جور هي نزر ميلا شموريليا يا راح سورتو اللاعب هذا سينو غروسو مودو لا بوبولاسيون de l'image là depuis le début le premier arrêté نشوفوا في المارشي باسكو نرجع il y a une réaction qui ولاش alors on a pris les choses en main سميت نشوف هذا لي كوميرسون سي تو الموند يعني كي كولابوري غلقنا كل كوميرس نسن شاك فوا نكون اذا افيك الكوفر فو يقلنا كاين بارتير 15 تلحق 14h30 لا بلوبار دي جون سجمعنا سي فريك لا اون كاتيجوري لي كالسيترونيان لان وذاك لان بارتو مي سينون لا بلوبار دي جون تجمعنا خا باسكو زران لا غرافيتي لا مالادي هي زران لومبلوري الدم ايور تفرجنا كويا زران داكشي كثر يسمورا يقلنا الطليان فرنسا الامريكان لاشين الور داكشي ديال الجزائر ايماجينا سبروباجي لا مالادي هي امبوسيبل باش نقاد ابارس الكونفينمون هي يا هاد نوال كان مس لابدوسي هاد نوال ثورا دينا دي تغيوانت اتماعوش طاس يعني يسلوين تغيوانين النظام نستطيع كشينا كاينين نند اذافو ودي فكران ادري يديري من كان يعاون ودي يخصن خاطر طاس يحبس الخدمه طاس يقلن هذيك نياكا طاس خدمنا راه ولاش تايت سي شكون هو قد ساكر سورديين هذا هو كيقارن في كثير دي سورديين تورا نبغى نزار ما الا دينا دقات معوش ما لا تودرين ثاغيوانت نخمين كل تاكيد فاج جماعه سورديين تودرين مسود ستيمان ست جماعه سورديين نغد جماعه كاينين الحاجه كاين الماكله اتشكن يودي خصها ما إلا مثل ثايت قال تودرين يمذانا المادية إلا قريك شمذاني البروبليم لاتين باسكو نكوني البروبليم مصلحة إبيديميا لا مالادي إلا كنقابل لا مالادي إلا قرا نفوكاليزي نكوني في السميد كي باسكو لا لأن ترى قلنا ذو غنعبد تناغن في السميد تناغن في ويفكي غتشونا كوي لا مالادي هي تسيلي نيرو غروبمون ومن بعد زكا اسما راه تبروباجي لا مالادي هي كاينين كوكو الشعب بسوا ربنا راه الشعب اذا غيول انت شعب ماشي اذا غيول السيتوان ماشي ذ المال لو كان في كناس ايني سني لاقن في كناس لحقنا سوا شارع شو تشفغنا راه وخا ميثورا نكون اذا كتدري سورتو كتدري القبائل ونسعى العباد ديك سمتات نكشر كومام ولاش لي زاد كليطا كاي ديريكتومون لي سيتويان مي كتدري نابلو تجارة زوالي غادي متكشر سورتو الماكله امبوسيبل غادي متكشر بالك هذا خميس هذه ديكرادي بالك هذا القشيش اللي سير بيان مي جاما غيمثل يكون يكشر دايا تاكيد لا الوغ لا سوليداريتي غير لا دوبوي لا نوي دي طون ثورة داغني وتتلا مثلا كي طونك ذا سلوين صغيوانس لا بليبار دي كومبيرسون كوي لا كومين تسندغوري قلعني كميلا تزري تحدى كي خوس ما الا حدوك شاينا رانا هذا شو اقلاغ ذايا يشوفي كاردينيت لا عباد دي تساكن زاد مي ذا شو الاخر فوكاليزي في الماكله غير باسكو لو بروبليم اكتيول تورا سي لا ليبيديمي لا قد قبلي ولا هلاكيه بيسك الدوله ساعه لي مويان ساعه لي مويان شو شاس لا مالادي ساعه لي زوبيتو ساعه البيرسونيل ساعه الدواء الور خلق دي كريز نسميه لا كريز لو يفكي لا كريز الخضراء باش العباد تتابع كواش هي تشفون برا تزلنا ديو تشكار نسميت السازكا بروباجي لا مالادي هي موتنا تصل العباد قرن الشعبي كسوار بانارا الشعبي تنجمع انت شعب ما تكيتوز لي موانيس تكيتوز شو شاداش امبوسيبل ديفا العبد يتسكواد هذا يمثل واش العبد يبغانا يمثل واش العبد يبغانا تفيض لا مالادي مي ذا شي عندي شوفوا سي الحوايجيه نكون اذا دي الديبي
On a essayé de réguler le marché. Nous faisons les regroupements surtout au SMID. Alors on a contacté les commerçants du SMID d'ailleurs. Nous avons directement les représentants les villages. Par exemple, un commerçant a dit 200, 300 sacs. Il a la mairie, c'est à 300 sacs. On a des bons et des villages. Proportionnellement, chaque village a des habitants. On a des bons. Le représentant a dit direct dans le commerçant, il a dit oui, c'est un farc كثر دارتيش وتشيلي لنا ريغروبمون لي بروبليم في ساعه فريم باش نعاود لي سيتويان فاهمين باللي سيت ان مومون دو كريز ça veut pas dire ملي سنين شكارين سميت شهر افون غادي تشري سنين شكارين هذيك شي يوث هذه شي يسنخ شويه الور البروبليم لي ريغروبمون ولا شي لا الور لا البروبليم وزوالي يعني كثر دارت تودم بيان افون الهلاكيه بصح تدري هكا يربح جامي المثال لذاك الشهر جامي درجة ساعات لا كولتوريا كان بيان افون لكن اليوم ساعات كذا نوع حاجه هادي ولاش كي الغاز دي مقران سي فرين ان بي بي سي لا كومون يعني لو رول ينسى مقران سي كوردوني يعني الشوا لكن كي دينا داروا في تاكي باغ اكزومبل لا كومون سورغانيزي لا ديستريبيسيون السميد داين يقرز المليح واليوم الغاشا دي تريغروبيون وليا تليفون العقل خاطر العيبات دورا لي سيتويان دون كومون سورتو تمورت القبائل الحوايج اللي نلعب راسني سيوضن لانفورماسيون يصحان راسني سيوضن اين حوايج يعني سكي امبورطون بورو ما ظهرهم السميد داينات اكيد خما كاع مؤخرا دي حاجه يقرزن باش كاين غايبه هذا تقريبا كثوذرين وتزلنا لا الشافليه دو لا كومون هذا القطون ذايني الهان تادو غالكان تونا تورا تصفى الصباح الا كتكتب السخام قبل 3 د مديت هكا 15 تسجل مع السخام نبغى كان نزار الصباح ما فاضل ما 3 بعد تصفى كل غاشي خدمنا كل لكن سليغ كاينين انا كذا بوايكيني وزمرا هذيك كيصور ديال يسترحسني الغاشي ناس نعرف روح تورا تخدم اكنا داوي من الصالير نون ويتقعد راه كاينين دونك صافي دير الغاشي هاد فوق انفافا دي زمرا ديال الحو لو فيروس كاينين هادي ما اسك كاك الدنيا كان تسيدي تسنا وخدمنا الغاشي وعطاس كلشي غلاق ولا شنو خدمنا ماشي سي با توت لي زاكتيفيتي اللي كيحبسوا نعاود باغ اكزومبل لي زاليمونطاسيون جينيرال لي بوشري لي فارماسي لي بيرو طابا ويا كيخدمن يكون نعاود بيسك سي اون كومون رورال دانيا صافي دير لعبه تخدم من الخلع خدم انت بحير تخدم من هكايا بديك نيو نسحب السطاره مي البروبليم كي سبوز يكون داكشي نبغى دي الديبي افون تبروباجي لا مالادي هي الا قادرين دي ديسيزيون يقول لنا باغ اكزومبل الكونفينمون هي هذه الكوفر فو هي اليوم 24 sur 24 باسكو كاين 15 المد 7 الصباح صافي دير لما ساكو الغاشي غادي نجمع لا بيريود ني اونتر 7 الصباح المد 3 سمدين غادي نجمعنا كل ممكن ايماجين تورا بالك لا سيمين بروشين هذا تر ابارتير دو ميدي صافي دير ساعه 5 اور العباد دز لنا كل هذا الخطوره كيقولنا لا دز بالسيكل تاع غتشوغل تروتريسيا العباد كي نجمع سي ان اوتر بروبليم سي بير كو لو بروبليم مزوال باش هذه الكوفر في 24 sur 24 الى قداني غادي لي مويس واش راه ثقافه الشعبيه واش نسوي هذا الشيء واش نسوي باش هذه قيمه الاخرى نكون سي سكي مونك ولاش واش راه نقابل الشعبيه الور سي دينا سي دي ديسيزيون ديال يريفليشي نلا في 7 سمديت نوغال تورا 15 بالك نايت نوغال ميدي دير العباد نوغال نتفغل قلنا لي سيتويان سون ساج لي سيتويان فاهمين لي سون ريسيبتيف داشو الى جوست تسفت لي موان عالم من زران داشي الهلاكي زران داشي الطناي زران داشي لونبلور دي كوطو كو ايور مي داشو الى قداني الناس اللي فكشوا لي موان كون ساعه لي موان كو امبوسيبل دافت العباد كبرى غادي نجمعنا كو خام مي ثورا نكون
avec les moyens de bord l'État, impossible à se faire acheter. Mais se faire la maladie, mais se faire les citoyens, mais les جماعة الأخرى. Un problème قولي يقلع. تلميذ مقرانت اكيد تقصيها كشويه دونك اثمعوش نوضع في الناس وفيغ يوراد القزطة انترنت بني معوش وصغير غير دينا دي تغيوان تنون ام كتسالون اما دي تودرين دينا دي تغيوان تنون ما تسالون بني معوش اثمعوش C'est l'appellation officielle envers l'État, c'est Benimaouch. Et comme toutes les communes, la Kabylie, c'est Benimaouch, mais sinon, avec les habitants dans les villages, ils se mettent au travail. قرار زي تاجيسا يجيسي لي تاجيسا قرار بني اجيسا ساعات دارت سميسي كمول ساعات دارت سميسي كوال ساعات دارت سميسي العجيب صافي دير لي زابيلاسيون كنت قبالي قايم في لادمينستراسيون سي سيور سي سماول يساعد بني نسات دري غاكو ذبنيا تورا ما اسك تورا كون وين يسلوي تريوالي ناسك تدخل ميم دي دوموند اوفيسيال نكوني اثناء معوش ما تشير بني معوش واكيني bien qu'il y a Xnazar et Ouzar. Qui actuellement la réalité, je n'ai pas fait de démarches pour changer, mais sinon, bien avant, on laisse des démarches, plusieurs démarches, je vais changer les appellations ailleurs. L'un des endroits, il y a les appellations des villages, les appellations des communes, mais ils n'arrivent pas, c'est la bureaucratie qui est pour changer. Le nom d'une personne, il a une procédure l'administration qui peut changer d'ismi. Alors là, pour changer l'appellation d'une commune, d'un village, des choses, vous n'allez pas faire. Pour l'instant, c'est toutes les communes qui sont administrativement, tu vas quitter le Maouch, sinon, les gens, tu vas l'arrêter Maouch. ثورة إلا كان أفوز دقفوس أنا كسا كوينة كاكيني إلا ثورة الصح ذي مذانن تودرين ذي عطين تنكون وين يسلوي تغيوانين إلا حتى ثورة محسوب العشير زرعان السنان ماشي ذي ناس نتملهم مي أدين كان يون أد ذا نوك فيه دونك إلا قد يغال وزارة كيني Tout le monde m'a dit un changement, mais j'ai des changements d'appellation, qu'il y a un changement au niveau de la Hachemane. C'est un changement radical. Mais vers des changements, il y a un changement de système. Le système est cosmique, il est cosmique, il se fait le guerre, bien avant, il se fait le guerre, il guerre les organismes. Il a un hassoub des machines, ou un chouette, des changements. Il a un hassoub des taux de changement. C'est des choses, il a pas de choses, c'est des moyens de changer. C'est vrai que le plus de morts, c'est تمور ديك جون ريسامون كان يتفاوضوا لا مي دورا ديماري ان بروسيسوس ديماري فلا على السنه ديماري ان بروسيسوس pour le changement radical du système اكني ديماري لا ريفولوسيون دير باش تكون فرنسا اكني ديماري البروسيسوس الى قد يلي un changement radical اللي دابا نسبلو ميم لي مونطاليتي بصح ما تشكل ديال المدينات تبدلات مي لا قافوز دكفوس بغا كان تورا البلدات كانا نتملي ثاقينا تزوار كاين ثانمير تمقران دانتيت ومدا كلنا اكليه ثانمير اكليه ما تسعد اولا مسلاي اثينيض ايمزداغ لا تمعوش لاش هذا سنتينيض ذا غنتيكيت ما ثمنتو استقسيم بغي غاس درنا وين نسقسي المهدي ما معليش ما هو يعني سلعزه لكن توالي جوستومون لهنا كاكينيا لا غنفافا ذاك القرار المهدي وزري غير كيسقار الفيستيفال لا فيغ اسكاس بوساكيني اتورغانيزي من قران سورتو خاطر يخدم طاس يعني لا بوبليسيتي اللي جهني الوان يتساوي طاس يعني ايكونوميكمون ديالنا كيتساوي ديدري من ماهات
سواطاس إيمزدا عندنا وكذا لا كومين نوان اسكاس كواساكيني تورغانيزي مرمي غاتوجرم يعني هناك توخرم على حسب الهلاكاكين. ترى ثم غرامة ينتزرت وغال سيتي تراديسيون لا 17e إديسيون نخدم ترى مازال لا 18e لا نهاية ترى كنا اون اسبيرونس اللي راح وطنية هذيك الشيء الهلاكاية مي سينو مالي كيما كاين ولي توبليجي دانولي لا دو روبورتي شو اون اسبير بيان بالك سيتي كيستيون دان موا الماكسيموم هذا شو تيلي تلويث نخدم التسويق الفرنسي لكن يتواخدم شاك اني. انوار الوقت مقرن؟ خدمت سبتمبر اكتوبر سا ديبون على حسب لا برودكسيون باسكو لو ديكالاج لي سيزون لو ديكالاج هكا الوغ سا ديبون كيف لا برودكسيون يمرني مي سينون انتر سبتمبر واكتوبر كل طون لا بيريود هي انا اسبير بيان قاعدين وطنيه ماشي تلويث تنخدم كيف نخدم كلشي كويس. تلميذ مازال اسقسيني دنيا ما تساعد او مسلاي او لا ثاني غير مزداغ نطغيوانت نعوش مثلا كي تجوار سنين ثاني ميرثون بور لور كومبريونسيون بور لور سيفيزم باسكو فريمون c'est ce que j'ai constaté à chaque fois depuis le début de la maladie. Il a une certaine réceptivité, il a des sont réceptifs, il a تواربا نعيبات زران لومبلور لهناكيا غادي تلحق بها ماشي تو الموند يكتب من خمسة تو الموند كيساي دو مينيميزي لي ديبلاسمون سن ان شاء الله جيسبر بيان تعدي الشده هيني تلحق تلويث باش غادي يروح وطنيه الى قال معاونه كيفاش كاين الدنيا اللي غاسل ديجا بليزيور ريبريز راه المجمع لي ريبريزونطون دي فيلاج الى قال نسكن فيه مانا باسكو الدوله وتسعر لي موانس واش راه قابل مي صافي با دير بلي نكوني ونسرحين نورمال صافي با دير بلي نكوني ونج لهناكيا غيتش نسعى لي موان نزمر نكونفيني نزمر يكشم غير خامل نقيم خامل نمينيميزي لي ديبلاسمون نيا يساعد كني ابيتويل ني غاسل كوكوا لو كونفينمون لي فيلاج لي كومونيك لا رورال سي بلو فاسيل في لي فيل سي بلو فاسيل في داك ماتني الكونفيني كشمنا كو خامل الور لا نكونيو نعاود نساعد الحريم نساعد الخلاوي نساعد يفريغانمون يسهل غير الكونفينمون هي جيسبر بيان ك العباد دوك هذا ريسبكتين شتايه ان شاء الله تعدي الشده وتسدي تدويث قلنا ثنميرتي كيشي الماليه العرضه هي ثنميرتي كيليا شحال من مزار صافي بالرد شحال 2001 كني لا ديرنيير فوق راه كاين مزار هكا الله يبارك هذا ما كراوس هذايا اسمها ركوان ان شاء الله. مثلا كلين اول غورك الساعه شادين هكا غير المهدي عندكم مسير مقران فريمون فرحه يعني سرقتي شي خدام كغيواتيس زرير درقدي شام قران درقدي شو سهلنا سورتو على حسب لي مويان سعان تنمرتي يعني كير المهدي العرض في الشغل كي سورتو في القديشه كي تخدم هكا كاين السبورت هاك القاب كان ممكن القبيل برا لي كومون ناخذ يغبران تعيشين زوينين لا قد هناك زوين سعاني الهان الى قاتنا نسحبي بالفلاس زوين يفرن يعني الى قاتي نسفر كامل لا سوليداريتي كيف الهضره كاع تدوك اليوم ما نساو يون وعداو يشرك القبيل المستوي فكاكيني دوكول ما نساو يون وعداو تنمير قول بديك ان شاء الله. تنمير ثنوني سن يدون مثلا القران الدوسيه سلوين تغيوانت نات معوش تلميذ هيك لي غنبداو كلنا هكا